روحت من الخدمة تعبة جيعانة، مش عارفة باش نطيب. شتيت كسكسي تونسي كيما متاع دار العرس. Bien sûr لازمني نكلم ماما وتقولي شنو نحط فيه بالضبط. احسن طماطم نطيب بها اللي مكتوب عليها طماطم السعوديه، تشبه السيكام تاع تونس. كملت فوحتها الكسكسي. Bien sûr نحبه بالحمص والزبيب، نحبه محرحر، نزيدو الهروس. الكسكسي جبته من تونس، خسارة ما قعدش عندي برشا، ما لقيتش في الرياض وين يبيعوا فيه. فما الكسكسي المغربي ما يعجبنيش. كملت بسبسته، حطيت فيه العود. اني عندي نفس في الماكلة، ريحة الكسكسي طلعت، نودكم ولا نشهيكم. والله يجي كسكسي يعمل 66 كيف. كملت حطيت له العظم وكرينات الفلفل، تعشينا ومن بعد خرجت اني وصاحبتي مشينا مش نختار ملابس الصلاة. الحقيقة ديما نقول معناها اني كيف نصلي نحب نقابل ربي بلبسة محتشمة ومزيانة ونظيفة. المرة نشري اني واحدة في ساعة نقلق منها اللبسة، عندي امور قلقان كما قالت اختنا. تو نسمعكم شوية فن من اللي قاعدة نسمع فيه. حبيتك.